ما عليكم، ديما الشعار اللوز. دابا كنا في هادي الاول، الفيديو ديال الاول ديال هاد الزواقه هادي. دابا جبنا زواقه اخرى، ركزوا معايا عاوتاني. الزواقه ديالي والثمن راه كيبقى نفس الثمن. جبنا زواقه اخرى ودرنا ليها 5000 ريال بجوج، كريب وجوهره imprimée ب 5000، وإلا زدتي عليهم هاد الجلابه deux pièces كيوليو ب 7600، 380 درهم. اربعة البياسات 380 درهم، يعني 7600 بربعه، جوج في جوج. هادي راه الزواقه الجديده، ماشي الاولى اللي كنا درنا الفيديو. اللي كنا درنا الفيديو هي هادي، هاد زيكزاك. هادي دابا تجاوزناها، جبنا هاد الاخرى زواقه جديدة وجبنا فيها اللوينات. انا هاد اللوان ديالها، ركزوا معايا الناس اللي ما كنشوفوش اللوان مزيان. ها حنا غنبدا لكم بهاد ال marron هو الاول، نمشيو لهاد ال bleu ciel، نمشيو لهاد الخزي حتى هو، هاد l'orange بال moutarde حتى هو يبان لكم مزيان. هذا فيه ال cacheris وال rose ومع البياسه ديالو، وديما كنركزوا على جوج اللوان وكنديروا تحت ديما كحل، هو اللي عطانا الكحل الصراحة هو اللي جا مزيان. دابا الا بغيتي هاد جوج اربعة البياسات ب 7600، اربعة البياسات، يعني بغيتي هادي كتاخذها ب 5000 هي وديالها، بغيتي هادي كتاخذها ب 2600 هي وديالها، 130 درهم. نمشيو عند اللوان، ها لوين اخر، ركزوا معايا راه هادي الزواقه الجديدة. هانا ها لوين اخر، ماشي نتفاهموا، راه دابا الزواقات بدلناهم. ها الزواق، ايوا ركزوا معايا دابا هما بجوج. ها اللي كنا درنا الفيديو ب 5000 هي وديالها، ديما كيبقى الثمن نفس الثمن واخا تبدلات الزواقه الجديدة. وها اللي جات دابا، يعني هاد الزواقه اللي جات دابا الكريب راه كريب ناضي مليح، حاجة راقية وزوينه، جوج المتر و40 على متر ونص، نفس الشكل اللي في هذه حتى هي. هذه فيها متر و60 العرض، متر و70، يعني كبيرة وفيها 32 42. الجلابه deux pièces حتى هي فيها نفس العبار، ديما كنمشي نفس العبار. الا بغيتيهم بجوج كيبقاو في 7600، بغيتي غير هادي بجوج ديالهم 2600، بغيتي هادي ب 5000، يعني باقي نفس الثمن. جمعتي ربعه البياسات كتاخذهم 7600، 380 درهم. هذا العرض حصري هكا بالطريقة هذه. ركزوا معايا دابا غادي نبدا لكم بالارقام باش نمشيو واضحين. اللي بغى شي حاجة يسكرينيها ورد عليا، باش بزاف الناس يقولوا ديما تزربش. هنا ما نزربش، هنا هاد اللوين هذا، وممكن تبدلو دير ليه هاد اللون، تدير الموف، تدير اي لون بغيتي لي gris. ها واحد رقم واحد، رقم جوج ممكن دير الخزي، دير هاد اللوين اللي درت انايا راه جا معاه راقي وزوين، ودير ليه deux pièces الا بغيتي، يعني ماشي مشكل. جينا لهذا عاوتاني رقم ثلاثة، هو فيه الخزي خضير مليح حتى هو راه جا مع هاد اللوين ومع هاد الشريفة هادي حتى هي، يعني ب 380 درهم، ربعه البياسات ب 380 درهم. ركزوا معايا. ها اللون الرابع فيه l'orange والصفر ودرت ليه المطارد، فيه حتى المطارد. ها الخامس، خامس فيه ال cacheris، فيه هاد ال jaune poussin، فيه ال rose، فيه الفيشيا. رقم ستة فيه هاد اللوين تا هو راه ناضي، ودرت ليه قفطان اللي جا معاه مليح مليح، جا معاه قفطان رويقي وزوين. ديما الثمن كتبقى في 250 درهم. هاد الجوج هادو ب 250، وإلا زدتي عليهم هادو كتولي 380. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، ها السابع. هادي راه فيها شي 8 اللوان، ما فيهاش لوان بزاف. ها الخزي، ها التاسع. وركزوا معايا على الثمن، كيبقى 380 درهم، 7600 إلا خديتيهم بربعة. وهذا فيه جوج اللوان، إما هذا إما الكحل بال gris، يعني راه ما تقول لي عطيني لوان اخرين. هذا الشيء همزه، ها شتيه، اما تاخذ هذا الا بغيتي الابيض بالكحل، الا بغيتي هذا ال rouge brique هذا marron كيبان لكم نتوما شوفوا تاخذوا معاه، يعني 7600 ربعه البياسات، ربعه البياسات 7600. تحققتات هي ما تخرجش. هذه راه هي باقية في اللوان وجاو فيها الوان جداد، هذه كنا درنا جاو فيها الوان جداد، جا فيها شي 40 لون، حتى هي كتبقى في 5000 ريال. وإلا زدتي هذا 7600 ربعه البياسات. دهازه عباد الله، حسب كيما بغيتي. ممكن دير بياسه الا بغيتيها تاخذها ب 2600، ممكن تاخذهم بجوج ب 7600 درهم، يعني كتبقى هذه في 5000 وهذه في 2600. يعني كنوضح مزيان، بزاف الناس كيسولوني على الطوق، هاني وضحت لكم بالمعنى الكلمات، ما داكشي باين اللي ما باش يفهم. هانا الا خديتي هذا وهذا ب 250 درهم يعني 5000 ريال، زدتي هذا كتولي 7600. العبار راه قلناه جوج المتر و40 على متر ونص، والجودة والتوصيل جميع المدن المغربية فين ما كنتي التوصيل ب 40 درهم، انت اللي كتخلص. كنعاود نوضح هاد المسائل. حنا دايرين des promos، ولكن لو التوصيل او livraison ب 40 درهم توصلك من طنجه للقويره. بزاف الناس كيسولوني على التوصيل، كاين التوصيل، انا كاين التوصيل، التوصيل فين ما كنتي. انا ومرحبا، وهادشي ديما على قناة سي محمد توب، ديما الجديد. واللي متبعنا على التيك توك مرحبا به، واللي بغى الانستغرام واليوتيوب والفيسبوك ها هما. ومرحبا والسلام عليكم، وكل شيء زين والله يخلي الحالة زينه.